كيف أحسن تساوي إضاءة لفيديوهاتي ب$1؟ يلي ما بيعرف، أنا جعفر، صانع محتوى، شارك أفكاري لتكون إلهام لأي حدا بحاجة لهي الأفكار. لما بلشت صناعة محتوى كان لازمني كتير أدوات، وأحد هي الأدوات يلي هو الإضاءة، لأنه كصانع محتوى بيهمني كتير عامل الإضاءة ليكون التصوير احترافي. وقلت لحالي ليش ما أعطي فرصة لأفكاري العظيمة إنها تطلع وتتفجر. لهيك رحت لجيب الأغراض، وأحد الأغراض اللي هو الكرتون، وطبعا بعد مشي تحت هالشمسات صار بدها مي باردة. وغير الكرتونة بيلزمنا ورق زبدة وطبق قصدير ولمبة وشريط كهرباء. وهلأ بنبدأ بالكرتونة، بنفتحها وبنقصقص الجوانب لحتى تكون الكرتونة مفتوحة بهذا الشكل، وبنحطها على جنب. بنجيب اللمبة أو حسب أنت كم لمبة بدك تركب، أنا ركبت وحدة مبدئيا، ركبت لها شريط وزبطتها وهيك الأمور كتير تمام. طبعا ملاحظة، أنا شاطر كتير بالكهرباء. بنعمل فتحة أو فتحتين من هي الجهة بالكرتونة، وعدد الفتحات بيعتمد على حسب كم لمبة أنت بدك تركب. بنجيب القصدير وبنفرده بالكرتونة بهذا الشكل لحتى يتوزع الضوء بشكل كامل. بنلزق اللمبات بالسيليكون. وهلا الخطوة الأخيرة، بنجيب ورق الزبدة وبنحطه من قدام بهذا الشكل وبنلزقه منيح لحتى يكون الضوء غير مزعج وتكون اللقطة واضحة ووجهك واضح. وهلا هيك النتيجة قبل وهيك النتيجة بعد.